بسم الله، السلام عليكم. شوية برك يطلعوا الناس ونبداو نعت لكم واش كاين جديد. دقيقة دوك نديماريو، ما تقلقوش. دوك نديماريو live، ما تقلقوش، شوية برك ونمشيو، يطلعوا شوية الناس برك. دقيقة برك يطلعوا شوية دوك نديماريو، شوية برك، هذوك même pas نص دقيقة نمشي، دقيقة برك. سلام سلام اختي، مرحبا بك. امير هلو. دوك نمشيو دقيقة برك، ما تقلقوش، صبروا شوية برك، وكاين جديد راهو في الواعر. طاقيو صحاباتكم، على بالي دوك طاقيوهم يعني بلا ما نقول لكم. داكشي اليوم راهي سلعه في الواعر. كاين جديد، bien sûr كاين جديد، هذا شي معلوم. كاش نهار ما حطيناش جديد، راهو كل يوم. صح، نبداو بسم الله. un petit rappel، هذا تاع 100 ولا 90، قلنا لكم عليه البارح. هاهم les modèles تاعو، فيه بزاف les modèles. هذا تاع 120 اللي ما لحقوش ب les pointures، هذا بربي ان شاء الله قلنا يدخل. صح، لمحه خفيفة ونروحوا للجديد. كاينين هادو هكذا تاع 140، هذه تاع 120، هذه بقات فيها حبه، كاش واحدة تجي تديها نبيعو فيها 140، نساعدوها فيها. هنا فيها لاستيك. كاين هذا تاع 100، ها قلنا يولي 90. ها نحي صح، نزيد نحي 90 برك. هاي لازم كل سمانه نبدلو لكم السلعة. بسم الله، نتكلوا على ربي. الجديد تاع اليوم واش يقول؟ الجديد تاع اليوم راهو ترى، ها راهو قاعد يستنى فيكم. هذه الاغنية تاع طيط ماشينا. هاي ها جديد، هاو قاعد يستنى فيكم. ها انيس الزبيري، bonsoir انيس. هاو جديد، هاو مدير طريقه ويستنى. ها صح، جديد تاع اليوم واش يقولوا له؟ البالونسياغا. هذا راهو البالونسياغا. هاو دخل ب les couleurs وبال prix، دخل ب les prix. هذا راهم يبيعوا فيه 350 360. قولوا لهم هذو اللي ما شافوش، اللي ما مشي يتفرجوا، قولوا لهم باللي البالونسياغا ال montant عند الحبيبة راهو ب 220. هذا راهو 220 عند الحبيبة. هاك فاهم داير هذا، وكاغط دايرين من الداخل. ها هنا او جاي استيك باينة، ها باي يحكم رجل، جاي montant، جاي فيه 5 couleurs ولا 6. راه محبات. ها مفيني كلش. ها سلعة 350 راهي ب 220 عند الحبيبة. جيت على 5 من بعيد ولقيتك مسكر. سامحينا اختي، ظهر لنا شغل، روحنا بكري شوي اليوم. ها نخلفوها لك اختي، normalement غدوه week-end السبت، على بالي سمك تقدري تجي ارواحي. هاو كاينه سلعه ما شاء الله، هاو جديد، ها ب les couleurs قلنا pointure من 36 ل 40، ل 39. ال prix تاعو راهو 220. سلعه 350 عند الحبيبة راهي 220. هاي deuxième couleur blanc في ال noir. هنا لاستيك كيف كيف، هنا ثاني راهو فيه لاستيك. هذا على بالي بزاف اللي شراوه ب 350 و 400 ومنا، قولوا لهم بلي عند الحبيبة بلي وفزد لكم الخطة، راهي عنده ب 220. ها toujours صبروا برك، راهي سلعه ما تحبسش، رانا كل يوم مع سلعه. ها 220. هاي la couleur noir في ال jaune. هاي كيفاه دايرة ثاني 220. ها طاقيو صحاباتكم اللي شراوه واللي راهي تحوس مازال ما شراتش، طاقيوها باه تشوف. Les pointures من 36 ل 39، les prix راهو 220. ها كاينه هكذا في jaune moutarde ثاني، ها هي، ها في jaune تبان la couleur bien، تبان الموديل مليح. ها هنا استيك، ها انيس، هاك فيهم داير 220، سلعة 350 عند الحبيبة 220. هاي la couleur الأخرى essentiel، كاين 5 couleurs normalement. دوك تاع الجزائر، شنو تاع الجزائر؟ معتز موح. ها 220 ب les couleurs وكلش. ها صح، نحط لكم les couleurs تول بعضهم. اسمح لي، تشوف هكذا هكذا، نزيدو حبة منها هكذا، نزيدو حبة منها هكذا، وهذا ثاني هكذا. هاو les couleurs تاوعو فيه 5 couleurs. ها فيهم داير الصحة، نديروه هكذا باه يبان. ها كيف راه 220. ها بالونسياغا 220. وين عايشك؟ دوك نقول لكم وين، دقيقة برك. ها 220 من 36 ل 39، ما كانش منه بزاف، كاين حبات برك. ها اللي راهي تحوس عليه طاقيوها تجي تشوف تجي تشري، مرحبا بكم. صحة. ها سلعة قلنا 350 راهي عند الحبيبة ب220. شني معتز موح الكالة؟ شني الكالة دي تاعك؟ هكذا يا صاحبي كبين فارغ شغل تا قاعد لها، هاي ربي يعاونك خويا. ها قلنا هذا 220. ها مفيني كلش باهي. ها هذا راه عند الحبيبة 220. صح، نروحو لهذا الكونفيرس جديد تاع ال Off-White. هاك فيه داير ب140 ألف. هذا فيه les couleurs من يبدا من 36 normalement حتى ل 39. من 36 ل 39. ها وين جيت اختي؟ جايين في طنجة، route سيلاك en face البنكة تاع CPA. ليه تقلقتي اختي؟ هذا قلنا 140 من 36 ل 39. ها deuxième couleur تغبرت هنا، ها في ال noir بيه سخف فيه الكتيبة هنا، la semelle في المايه مش طالعة مش هابطة بزاف، مليحة جاي طري من الداخل. ها échange هذا تاع ال Off-White. ها في هذه تاع ال Off-White، ها 140. وشحال هذا الكحل اختي؟ هذاك الكحل اللي كنت نعتكم فيه هذا راه 220، فيه 5 couleurs يتفرقوا خفيف برك في la couleur تاعهم شغل في الكتيبة هنا. هذا فيها هنا ال blanc، هذا noir، هذه هنا في ال rose، هذه ثاني في ال rose foncé شو عليه هذه، هذا jaune moutarde وبين، وهذه ثاني moutarde blanc في الموطارد، وفيه كاين في ال saumon اللي فيه هكذا، وكاين ما تجيش فيه تجي simple. ها وكاين هكذا. هذا راه قلنا 220، اللي شراو ب 350 زربتوا رواحكم برك l'essentiel. هذا تاع 140، هاي quatrième couleur راح في ال saumon Off-White، هاك فيه داير فيه quatre couleurs، وهاي couleur quatrième تاعو. ها l'adresse الحانوت تاعنا جاي في طنجة، route سيلاك en face للبنكة تاع CPA. سهلة، اللي تحضر في l'arrêt تاع الحمام تهبط شوية لتحت برك تلقى البنكة، تلقانا en face ليها، لاصق فينا خضار باين. الحانوت تاعنا من برا جاي يكحل وباين. عندي مشكل ديما في ال pointure. هادو l'essentiel راه من 36 ل 39، هذا هما les pointures اللي فيهم. هذا قلنا 140، هذا قلنا 220. صح، نروحوا للبلغينه اللي دخلت جديدة. هذه هي البلغينه اللي دخلتنا اليوم. voilà هذه هي راح style تاع قطيفة ولا daim ولا ما على باليش كيف يسموها. ها صح، فيها هذه jaune، فيها ال noir. استنى تشوف هذيك الدهنة كبيرة، هذه ال sept هاي noir. دوك نعتها لكم دقيقة برك. هذه رايحة في ال saumon ولا في ال rose، على باليش كل وحدة كيفاه راهي تسمي في les couleurs، كل وحدة كيفاه تشوف. généralement نقولو rose direct خير باه تجي سهلة هكذا. ونزيدو حبة منها في la couleur في البيج. هذه huit، ها هذه sept. voilà هذه هاي كيفاه مدايرة. هاي كيفاه مدايرة، يلبس مليح. وشنو يلبس مليح؟ لا هذاك البالونسياغا يبان لي ويلبس، ايه normalement يلبس. مازال ما بعناش منه اختي، دخل غير اليوم وما طرحناش العشوه هذه بالذمه. جاو الناس داو شي حوايج ما طرحناش، طرحتو هذا وين برك الحق اليوم هذا وجديد دخلنا. ها كيفاه مدايره. هذه راهي 120 très solide باهيه، la semelle تاعها في ال plat. هنا جاي style قطيفة كلي فيها خطوط هكذا. essentiel شفت ال sac تاعها عند جماعة، وبزاف اللي شفتهم يسقسيو على البالغينه هذه. نقول لكم بلي راهي دخلت ودخلت بال prix ثاني. راهي 120,000 برك. ها كيفاه مدايره. ها الله الله ديما حانوتكم fort. ميرسي اختي الله يحفظك. ها كيفاه مدايره فيها les couleurs. ها هذه في ال noir ثاني كيف كيف، فينيا شعره باهيه بزاف واقفة. هاي البيضاء ماشي بيضاء هذه باش. صحة. وهاي jaune moutarde تاعها قري ما طاحت. هذه راه 120 فيها قلنا 1 2 3 4 5 les couleurs. هاهم les couleurs تاعها. ها شوف تحب دير capture ماهيش تبان مليح. هاي تبان اختي، هاي تبان واش خصها. ها راهي 120. هذه دخلت اليوم. ها كاين دايرة، هاي كاينه من هذو الحبات، يعني كاين خير ربي ان شاء الله. ان شاء الله ما نطيحوش في ال manque، ان شاء الله تكون بعد ثاني. هذا قلنا دخل اليوم 220 ب les couleurs تاعو 5 couleurs يتفرقوا خفيف هنا. هذه هكذا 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 وهكذا 220. ها اللي جات اللي ما جاتش طفرتها تهبل. ميرسي اختي الله يحفظك. قلنا هذا دخل ثاني جديد 140,000 من 36 ل 39. فيه jaune، فيه noir، وفيه ثاني هكذا في ال bleu، وهكذا في ال saumon. ها هذو هما اللي دخلوا جدد. انا حاطينهم دايرين بيه ترى. واو ب les couleurs تاعو بليغة دير pointure صغيرة. بلغينا 36 39 اختي، سلعه presque 36 39. بصح شني 39 تاعها تبني يعني لباسها ما شاء الله، تبني تلبس fort صح. هذا قلنا عاود دخلوا كاين تاع 170. شنهي يون ال bleu تخف واحدة بلغين في ال rose clair محطوطة مع البلغينات. الله يبارك على سيدتك. ميرسي اختي عايشك. هذه تاع 140 قلنا كاينه دخلت. هذا قلنا فيه تاع بنات صغار من 24 حتى الكبار حتى ل 41 يحب يلبسوا مع بعض. هذا مازال كاين منه حبات تاع البالونسياكا كيش ما تجيو تديو وتخردوا على رواحكم صحة. كاين هذا بقاتش فيه لي في ال noir، ما قعدتش، بقات حبه برك صغيرة 36 160,000. هذا كان 185 ولا 160. واش راح نقول لكم على كل حال هذه هي السلحه. انا عطيتكم لمحه خفيفة برك، وغدوه السبت اللي راه ما تقراش ولا ما تخدمش تجي مرحبا بها، ونقول لهم حبات باهيين ان شاء الله، ونتلاقاو في live واحد اخر جديد ان شاء الله. هاي السلام عليكم.